اهلا بكم البنات، شنو احوالكم؟ شنو احوال صحتكم؟ لاباس عليكم؟ انا في نعمه والحمد لله. نسال كان على احوالكم. نهار جديد وفيديو جديد. قبل ما نبداو في الروتين نتاعنا والفيديو نتاعنا ونبداو نحكيو ونصليو على النبي، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. كما تشوفوا الفيديو نتاعنا متنوش اليوم، ان شاء الله يعجبكم، ان شاء الله ينال استحسانكم. كما تشوفوا عملت قهيوتي، خديت راحتي كما العادة. ديما نقول لكم، ونوصيكم خذوا راحتكم وخذوا وقتكم، وكل نهار وقسمه. اليوم قهيوه ومعها كعيبه عظم مصموطه وكعيبات دقله وكعيبات كروستينا. ما عنديش حاجة حلوة طايبه، ان شاء الله اليوم باش نطيبوا مع بعضنا حويجه حلوة، يا حبذا تكون حويجه حلوة نتاع الدار بصراحة، لكن كيما نلقاش نولي نشري من العطار. المهم شربنا قهوتنا وخذينا راحتنا وعدلنا مزاجنا كما يقولوا فيها، والحمد لله ربي يعطينا صحة الأبدان وهيك الفايدة. كيما تراو البنات الروتين نتاعنا سبقنا ça y est. بديت ببيت وجدان اليوم باش نحي لها ال housse وباش نحي لها الدفايه باش نحب نغسلهم. كيما تعرفوني ديما في الكنزان نبدل لها مريرة هكاكا، حتى لو انهم ما تمسخوش، حتى على ريحه النوم. كيما تراو نحيت لها ال housse بدلتها، تو باش نبدل لها الدفايه. ويلا البنات يلا، هاو روتين خفيف ظريف. الايامات اللي فاتوا الله غالب هكاك ساعات يصير واحد عنده كل احباط، يرى روحه واقف في بلاصة واحدة ما يقدمش، نولي نبخل حتى على التصوير. والحمد لله مادام معايا شكون يشجع فيا ربي يبارك لهم. المهم البنات، هنا رجعنا للروتينات وان شاء الله اللي جاي خير. كيما تراو لهنا هكا فرشت الدفايه، تو باش نفرش ال couette. وكل مرة هكاك نبدل الحويجه، نبدل انا نفسيتي وتبدل هي نفسيتها، و même temps روتين يمشي ودويرتنا تقعد نظيفة. كيما تراو هنايا هاني ça y est presque كملت لها. باش نحي الزرابه زاده ونحط هذوكم الدفايات وال housses كلهم والمخده يتغسلوا. يلا البنات اللي باخله كان عندك كي تركينه باش تجبدها، نقول لك يلا عزيزتي vas-y. الطقس ما شاء الله مزيان مزيان مزيان، ما نقول لكمش يشجع حتى على القضية، يشجع ماهوش كلي باردة باش واحد يبخل. ما نكذبش عليكم انا الطقس هكايا زاد يشجعني، مانيش باش نزرزق مامي، لكن نقضوا ما نبخلوش على القضية. كيما تراو انا فراش presque خرجتهم، بفراشي انا وفراش وجدان الكل خرجتهم يتشمسوا ما شاء الله. قلت لكم الطقس مزيان يشجع على المحواسي vas-y. نقول لكم زاده اللي ناوية تخرج هكايا pourquoi pas، خلي عليك القضية كل يوم واحنا في القضية مانيش هاربين منها. نقول لك اذا ودتك فرصة ما تراتيهاش، vas-y اخرج على روحك وتفرهد، الطقس ما شاء الله يشجع بصراحة. المهم كيما تراو البنات هوني، نكمل نرجعوا للفيديو نتاعنا وللروتين نتاعنا. هكا كملت نحيت لها القشرة هذيك وباش نهز الصابون نحطو يتغسل. والبنات اللي هناك كي جيت نفرش في الفرش ريت trace، ساعات يبدا طقس كي بارد تقول لي خليني نراجع فوق فرشي، يا اخي ريت trace تاع ستيلو، حطيت شوية خل وكربونات وشوية produit هكا، قلت خليني نحكم والله يتنحاو، فهمتوا؟ صحيح trace ما هيش غامقه هي برشا mais يتنحاو. هكا لهنا حكيت عملت لها حكه هكاك، نحاول ما باش ما نقطرش على الغطاء نتاعها وعلى ال couette وكل شيء، حكيتهم هكاكا بالحكاكه، ومن بعد عملت لهم منشفة نشفتهم، ولهنا كانت امورها واضحة، تنحات ال trace وارتحنا منها. يلا البنات ديما نقول لكم تشجعوا ببعضنا وناخذوا الطاقة من بعضنا. كانك هكايا ناوية باش عندك تركينه باش تجبدها في الكوجينه في بيت النوم بلاكار، نقول لك يلا عزيزتي تشجع وحط الفيديو، والله مستعان ان شاء الله ربي يعطينا صحة الابدان وطول البال. كيما تراو لهناك العادة نتعدى نحل شبابك نهويها الدار هكاكا باش تخرج الطاقة السلبية وشوية قرآن والحمد لله. لهنا تعديت البنات كيما تراو البيت، لهنا الوسطية وين بيت الفطور، مبدئيا سميتها بيت الفطور لين ينوب الله، لين ينوب الله، مادام طاولة واربع كراسي نقولوا لها بيت فطور. المهم الحمد لله على كل حال، خير من غيرنا واقل من غيرنا والحمد لله القناعة باهيه. او كان نحيتها زاد كيف كيف عملت لها مسحه ونحيت لها الكراسي وال nappe، وباش زاد نعدي كنسه للزربيه، مانيش باش نحيها بحكم خاطر مفروشين مع بعضهم هي وبيت القعاد رزينه عليا، ما نكذبش عليكم ما نجبدهاش وحدي، نحاول كي يبدا شكون معايا نجبدها باش نعدي مسحه تحتها زاده اكل لفيتها على جنب وباش نعدي لها مسحه. يلا البنات شو وين وصلتوا في التحضيرات؟ ما نكذبش عليكم قاعدة نشوف في اليوتيوب القنوات ما شاء الله، وين تحل تتفرج تلقاها المشتريات تحضيرات مشتريات تحضيرات. ربي يزيد ويبارك لا محالة. mais بصراحة ان شاء الله يجينا سالمين ساعة واك واحد ما تدريش عليه، كيما تشوف اللي صاير في تركيا وسوريا. معناتها شكون قال باش يصير عندهم زلزال؟ العلم عند الله، فهمتوا؟ واحد ان شاء الله واحد يعطيه طول العمر وطول النفس، وان شاء الله يجينا رمضان ورمضان يجيب بركته كما نقولوا فيها احنا. والله ابي انا نسمع بها ملي كنت صغيرة، امي يرحمها وجدود كلهم يقولوا رمضان ببركته. هذه هي رمضان ببركته، تو كي يجي كل شيء تجد. بصراحة مخك يقف قسما بالله، مخك يقف كي تتفرج في القنوات وتشوف في الشيء اللي يتشري والشيء. نشري مش ما نشريش، باش ما نكذبش، باش نكون صادقة معاكم راني نشري، لكن حاجات قليلة نبدا ناقصتني. مثلا نحب نجدد قلاية، نحب نجدد طنجرة par exemple، هكا نستباخ بحويجة جديدة، اي mais راك شيء مهول ترى فيه. و en plus انا حاجة بركة اللي انا معالي في رمضان تحضرها، surtout الفحات. ساعات الظروف تحكم على العبد، مثلا في الصيف ما يلقاش وقت، ما يلقاش ماديات، ما ينجمش يحضر فحاته. نسمعك ونعطيك وذني، تمشي تحضر فحاتك على بكري، اي نسمعك هنا واخد باش يعمل شوية تابل، شوية كركم، شوية فلفل. اي بالنسبة لي انا هذوما ديما نعملهم في الصيف، و d'ailleurs ماني بارتاجيت معاكم. ايه ما بصراحة ما قبل بشهرين راهم، توا احنا عنا presque مازال شهر. انا عندي كنا بالله العظيم كنا شهر من نشوف فيهم مشتريات رمضان، تحضيرات رمضان، روتينات رمضان. احنا هدا انا كل يوم قاعدين نسيقوا، كل يوم قاعدين نقضيو. معناتها تحب تقول لي انت كي باش تسيق تحك الكوجينه من A jusqu'à Z، معناتها تحب تقول لي ماكش باش تعاود تدخل طيب ولا شنو الحكاية؟ والله لا نعرف، هذه ما دخلتش مخي والله vraiment. انا d'ailleurs الكوجينه كي تبدا انت يدك à jour فيها تقعد نظيفة، هذه متفاهمين فيه. وهو رمضان للعبادة، باهي باش نعملوا روتين، نعملوا روتين قبل بجمعه au moins، قبل ما تبدا، خاطر كي تبدا صايم نعرفوا تبدا داهش وما تنجمش تقضي وكل شيء، هذه متفاهمين فيه الكلنا في الهوا سواء. لكن تعمل لي روتين قبل بشهر، ماكش باش تطيب الملاوي تتمسخ الدنيا، ماكش باش تطيب الملوخية تقعد ريحه، معناتها فما حوايج تطيب obligé من بعدها تجي روتين. انا بالنسبة لي انا نطيب الملاوي باز كون من بعدها راه فما روتين. علاش؟ على خاطر ريحه الدخان نتاع الطاجين، ريحه الزيت، فهمتوا كيفاش؟ mais يعملوا لي روتين توا، روتينات رمضان يا ولادي استهدوا بالله، رمضان مازالو شهر presque، جاية الايامات وهانا d'ailleurs احنا à jour presque. اللي ما تعملش تحكش كوجينتها مرة في ال 15 jours راهي مرتي. فلذا واحد بصراحة يستهدى بالله. انا من رايي انا كل واحد ورايه وكل واحد حر، اما من رايي انا مازال بكري على الروتينات نتاع رمضان، ومازال بكري على قضيات نتاع رمضان بصراحة. par exemple نحكي لكم انا exemple نعطيكم على روحي، انا نقضي براس الشهر، كل راس الشهر نمشي نقضي قضيتي من grande surface، قضيتي هذيك هي. bon الشهر هذا باش نقضي فيه بالطبيعة باش تكون quantité اكثر، surtout في الطن والجبونات الحكايات هذوكم بالطبيعة باش تكون اكثر. وقتها راس الشهر نقضي، مازال لما توا هو مازالو شهر وما يقضيو من توا. الله مستعان بصراحة، والله العظيم بصراحة اش خليها واحد الدنيا العجيب ولا غرايب، ومن الرغبة متاع العبيد، والله من الرغبة متاع العبيد تو تمشي تلقاها كل شيء ضرب البوني، ورمضان مازالو شهر، تموت ناس وتحيا ناس، وتو نقضيه وتو المهم l'essentiel نعديو سلامات لفاقدين ولا مفقودين، هيك هي الفايدة. واحد معناتها كيما نقولوا فيها يعطي حق ربي، وهيك هي الفايدة. المهم البنات هريت عليكم برشا برشا، خاطر بصراحة قاعدة نشوف في شيء وقف المخ. الحمد لله ربي يعطينا طول العمر وطول النفس، هيك الفايدة، وصحة الأبدان تبدا لاباس، تو كل حاجة تجيب بطبيعتها. وتزيد نعاود نقولها رمضان يجيب بركته، وعلى الغلال تاع المعيشة واحد يستحدق شوية، والحمد لله بإذن الله يتعدى لاباس. هريت عليكم البنات قرقر برشا برشا. باش نرجعوا للفيديو نتاعنا. كيما تشوفوا بيت وجدان presque ça y est كملت، عديت لها مسحه وكل شيء. بيت الفطور غاديك كيما قلت لكم عديت لها مسحه وصايري قلت لها امورها. توا هنتعدينا للكوجينه كيف كيف. عديت شوية معونة هذاك نتاع فطور الصباح. انا بالنسبة لي انا البنات كي تبدا وجدان عندها ساعة creuse ما تروحش، او كصباح قمت حضرت لها فطورها، au même temps عملت لها ساندويتش، عملت لها اومليت، هزتها معاها للل lycée هكاك نظيفة، امورها تبدا واضحة وتبيبزه الماء، وانا مخي مرتاح. ما نكذبش عليكم راني ما نميلش برشا لماكله الشارع، قليل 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 ساعات كي تبدا هي شاهيه. اما الاغلبية نعمل لها حويجه الصباح، نقوم الصباح معاها تفطر في الدار الصباح، وكي تبدا ماشية تقرا تهز حويجه معاها، وانا مخي مرتاح. وهذيك بقية الماعون الاخر نتاع فطوري انا وفطور راجلي نتاع القهوة. هذا هو، تعرفوني كالعادة تعودتوا بيا، من بيت الكوجينه نايمة ما عنديش ماعون، نبدا مخي مرتاح واموري واضحة، نبدا نقوم الصباح انا مزاجي رايق والله العظيم. المهم كملت لهنا كيما تراو الكوجينه، مسحت الغاز كيف كيما تراو، لهنا تعديت للارضيه باش نمسحها، presque يكون روتين كملناه هاكا. كي تبدا الدويره نظيفة لف لف فيسع فيسع. وللامان انا البنات راهو كان كتب كان قعدنا حيين الفيديو اللي باش يهبط من بعده كملت الفيديو هذا، ما حبيش نعملو طويل باش ما ناخوش انتم من وقتكم، en même temps ان معناتها نلقى ما نخدم كما نقولوا فيها. كيما تشوفوا لهنا ريتو لهنا قلت لكم الطقس ما شاء الله مش normal، يعني الفراش منشورين، حسيلو اللي ناقص vitamine D يقعد يتفرهد. لهنا ça y est كملنا الروتين نتاعنا. تو باش نعاود نفرش بيت وجدان، ça y est كملتها، ça y est شاحت، تو باش نعاود نفرش لها ونفرش زاده الوسطية هاكا. البنات لهنا وصل لهنا نقولوا ربي فضلك ويعطيك الصحة وربي يبارك لك ان شاء الله في ميزان حسناتك. ما تنسونيش من اللايكات البنات يفضلكم، ما تراو كيفاش نسبة المشاهدة طايحة طايحة على الاخر، يفضلكم اقفوا معايا شوية خلينا نقدموا وربي يبارك لكم ان شاء الله. ما تنسونيش زاد كومنتيراتكم، كلامكم الحلو هو اللي يخليني يدفعني لي انا نرجع نصور، وربي يبارك لكم ان شاء الله. ومرحبا بحبايباتي اللي جاوني جدد، نورتوني الدار داركم، بيكم انا نقدم وانا ضيفه عندكم يا سيدي. انا ضيفه عندكم، الدار داركم انتم وانا ضيفه يا سيدي، نورتوني يبارك لكم ان شاء الله، مرحبا بكم. المهم كيما تراو هوني هكا ça y est رجعت ال nappe رجلت اموري لهنا. تو باش نتعداو ونعملو حويجه حلوة، ما فماش حويجه حارة، حويجه حلوة كما قلت لكم الصباح ما عنديش حويجه حلوة باش نفطر، وانا القهوة والحاجة حلوة باس. اليوم قررت باش نعمل tarte sucrée. حطيت ال bol نتاعي، حطيت فيها بيضة بحرارة الغرفة، حطيت فيها زوز مغارف كبار سكر محور، سكر بودره، ورشه ملح، وباش نركضهم هذوما المكونات مع بعضهم، البيضة والسكر محور والرشه الملح، نركضهم بالكدا بالكدا. تو باش ناخذ زبدة بالميزان، تحبوا تاخذوا بالميزان. بالنسبة لي انا خديت 125 غرام، انا بالعين هاكا 125 غرام، ويلزمها تكون بحرارة الغرفة. انا البنات راني مبيتها من برا، البيضة والزبده بيتها من برا باش نتحصل على ال texture هذيك. نركضوهم تو بالكدا بالكدا هكاكا كيما تراو هكاك نركضوهم هكا بحكم بحرارة الغرفة ومعناتها دايبة ما تقلقتنيش في الركضان. لهنا تو باش ناخذ الفارينة، ناخذ نلمو لهنا الفارينة بالكدا بالكدا. ديما الفارينة ال double نتاع الزبدة البنات، فهمتوا؟ 250 غرام فارينة تجي 125 غرام زبدة. كيما تراو باش نلمها توا هكاك بطراتش صوابعي البنات، ما تستحقش عجنان. باش نزيدها زوز مغارف حليب، الحليب لهنا من زوز مغارف لثلاثة مغارف انتي والفارينة نتاعك، ومعاها باش نزيدو من بعد شوية مغرفة نتاع قهوة خميرة نتاع حلويات. سهلة البنات، معروفة ال pâte sablée هذيا ما فيها شيء، والمكونات موجودة في كل دار. تحب تعملها انا باش نعملها اليوم بال goût نتاع السفرجل. انا المعجون السفرجل هذا هو الوحيد اللي ناكلو، على قد ما نحب الكرموس ومعجون الكرموس ما نحبوش، الوحيد اللي ناكل المعجون هو السفرجل. كيما تراو البنات تقعدوا تلموا هكاكا، ما تستحقش عجنان ال pâte sablée، لمينو برا بتريتش السوابع كيما تراو هاكا تحصلنا على ال texture اللي حاجتنا به، اللي فيه papier cellophane نحطوها في ال congélateur تبرد. توا الدنيا باردة نص ساعة c'est bon تكفي بالغرض، اما كي تبدا الدنيا سخونة يا حبذا تقعد حتى ساعة باش تطوعك في الحلين من بعد. ريتو البنات لهنا ال tarte sucrée تجيب الكريمة زادت تهبل بنينه. انا كنت والله باش نعملها بالكريمه entre parenthèses، لكن ما لقيتش. انا نحب الكريمة هذيك نتاع الزمن الجميل ما لقيتهاش، وليت شفت في تريكني نلقى عندي مع حكه معجون سفرجل، قلت pourquoi pas نعملها بالسفرجل. كيما تراو البنات لهنا ça y est بردت وخذت راحتها، تو باش نطرحوها. يا حبذا يكون القالب نتاعكم مدهون بالزبده. بالنسبة لي انا على ال risque ديما ندهنه بالزبده ال moule نتاعك. اذا تعرف انت ال moule ما يلصقش ما تدهنوش. انا دهنته بالمسبق وحطيته à côté. تو باش نحل ال pâte نتاعي، واللي ريتو البنات ال méthode هذيا نتاع ال papier cuisson وال papier film اسهل لك في الهزينه، هاكا تهزها direct وتحطها هاكا ساهله ماهله ما فيها شيء، حويجه بنينه تعمل 66 كيف. هاكا تشرب فيها قهوة العشية، تاي العشية، ولا قهوة الصباح كيما تحب انت. l'essentiel حويجه على عينيك ونظيفه واقتصاديه، تسمى كل شيء موجود في الدار. او كما حبيتش نزبي الفيديو ما غير وصفه هكايا، ما غير دباره عليكم في الفطور، قلت pourquoi pas نبارطاجي معاهم حويجه حلوة. ان شاء الله فيديو اليوم يعجبكم، وان شاء الله ينال استحسانكم. اهم حاجة ان شاء الله نكون خفيف الظل عليكم يا البنات، هذا هو الهدف نتاعنا. كيما تراوا كساهله ما فيها شيء، بالسكينة تحاول تستوي هكاكا، واللي التشريفه هذيك حاول تلصق فيها ال pâte البنات. ريتو ساهله ماهله ما فيها شيء. هذوكم اللي قعدونا من بعد باش نزينوا بهم، والتزيين يقعد اختياري كل واحد وكيفاش يحب. هاكا لهنا نتنقبها هكاك بالفرشيطه باش ما تتنفخلكش خاطر فيها الخميره. ما شاء الله ال pâte هشه بالقدا بالقدا، انا نستعملها في ال sucré ولا في ال salé البنات. هاك لهنا نوري فيكم في نوعية المعجون، في ال salé ولا في ال sucré نفس ال méthode، juste نحي السكر كهو تجي pâte تهبل تهبل، محليها محليها، ذوب ذوبين في الفم. كيما تراوهوني هكا قاعدة نطرح فيه هكاكا بالمغرفه. البنات ما تحاولوش كي تجيو تحطوا في ال recette من الاول السكر المغارف ما تعبوهمش برشا، بحكم المعجون يبدا حلو وتزيدوا تعملوا ال pâte حلوة تولي ياسر. حاولوا المغارف ماهمش مليانين برشا نتاع السكر المحور. كيما تراو لهنا ça y est شرجيتها بالمعجون هكاكا. توا اللي قعدت لي ال pâte هذيك باش نحاول نزين بها بالفوق باللي نقدر. المهم l'essentiel حويجه présentable وكا هي الحكاية. هكا نحاول نحلها هكاكا باش نقصهم توا جراير جراير هكاكا بالطول ونزين بيهم. هكا كيما تراو ساهله ما فيها شي البنات. كانك حايره هكا برا اعمل حويجه مزيانه هكايا، tarte حلوة مزيانه تعمل الكيف، حتى للضياف تصلح. surtout برشا حاجات برشا عباد ما تعملهمش في سير الايام هذه، فرصة واحد باش ياكل حويجه هكا مزيانه في الدار. هكا قلت لكم التزيين يقعد لك انت كيما تحب انت. انا ال pâte ما كفتنيش، كنت عامله programme باش نزينها نوع اخر، يا اخي ال pâte ما ززتنيش وليت اكتفيت بالموجود. المهم l'essentiel البنه موجودة، هيك الفايدة. وديما نقول لكم من ودكم بحويجه كان تبدا ناجحة، وانا مجربتها impossible كان تبدا حاجة ماهيش ناجحة ونوصل نهبطها. كان كي تبدا حاجة مزيانه وبنينه كونوا متاكدين اني انا نبارتاجيها معاكم. هاكا الهوني كي تبدا ما يزازيوش تلفقهم هكاكا وتحاول ترتبهم. هاكا ما فيها شيء، ساهله ماهله. هاكا التصويره ظاهره par d'étapes. هاكا الهوني ال pâte اللي قعدت لي هذيك حاولت نزين بها زاده من فوق، كيما تعرفوا ال pâte sablée بنينه برشا بصراحة. هاكا حاولت ان نزين بها هكاكا. لهنا حطيتها على 180 درجه نص ساعة، كل four كيفاش. لهنا ال tarte نتاعنا ça y est حضرت، وتوا باش نرش عليها شوية سكر محور للتزيين، هذا زاده يقعد اختياري كيما تحب انتي. هاكا تشوفوا ما شاء الله محليها. تو باش نقص لكم منها tranche تشوفوا الهشاشه والبنه اللي فيها، نودكم ولا نشهيكم. يم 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 بنينه تهبل يا البنات. المهم البنات لهنا وصلنا لاخر الفيديو، ان شاء الله نتقابلوا في وصفه جديدة وروتين جديد ودباره جديدة، وان شاء الله ما نسمع عليكم كان الاخبار المزيانه. دمتم اوفياء روتينات ام وجدان، في الامان والى اللقاء.